جوبا، قول لي واش تخدم انت؟ نخدم boulanger، من pâtisserie، عندك pizzeria، خدمت. خدمت، الله يبارك، صافي كل صباع بصنعه. عندي métier، la liqueur، l'aluminium، خدمت تما عندي les métiers. الله يبارك. جوبا، زعما تيك دركا une fois ان شاء الله، de toute façon راح نقوموا بك، راح نجوزو نشوفوا اطباء، راح دير des consultations، mais مور هذا الشيء كامل كل حاجة تسقم نتايا، est-ce que جوبا راح تبدل حاجة في حياته؟ bien sûr، déjà هي اسمها ابتسامه، تسمى direct باينة باللي تروح تخطب، direct تروح تخطب، تتزوج هذه. وتبتسم. ايه وتبتسم، لاخاطر قريب تلحق بلاطو بيض. قريب بلاطو بيض، تسمى المبدا تاعك انت اللي يلحق 30 سنة لازم يتزوج. لازم، مسكين، يعني déjà راه يتزوج كبير، لا غالب، ايه الظروف كل واحد كيف كاين. انا ماذا بيا ان شاء الله. لا لا، راك مليح، شوف 30 سنة راك مليح. يا الحمد لله، جات لي الحمد لله، كاين لي قال لي بغيت الابتسامه. قالت لك الابتسامه. وان شاء الله نبتسم معاكم. دوك جوبا، على بالك واش انا راح نديرو؟ دوك نجوزو انا وياك، تروح ان شاء الله عند الاطباء تاعنا اللي يخدموا معنا، يشوفوك، يديروا لك الفحوصات وتجوز لتشخيص الحاله. ان شاء الله. باش نعرفوا شحال من وقت رايحين باش ان شاء الله تبرع على الاخر على الاخر. فصار انا معاك حتى الاخر كامل، même حتى كي تزوج، راني قلت لك انا اللي نجي. انت نجيبك. d'accord، نتكلوا على ربي. نتكلوا على ربي. سبحانه.